التدريب الثاني تدرب. الصورة الأولى: ما هذا؟ هذا جرس. الصورة الثانية: ما هذا؟ هذا مسجد. الثالثة: ما هذا؟ هذا ملعب. الصورة الرابعة: أين ثريا؟ ثريا في الفصل. التدريب الثالث: انطق. الأول: أهلا وسهلا. شكرا. عفوا. متأخرا. الثاني: مدرس في فصل. تلميذ في ملعب. نظارة في حقيبة. الثالث: حديقة. حديقة. فصل. فصل. تلميذ. تلميذ. الرابع: مسجد. مسجدا. نظارة. نظارة. ملعب. ملعبا.